السعال بعد ما كان مصدر قلق بالنسبة للكثيرين، قررت بريطانيا استخدامه للتأكد من إصابة أو عدم إصابة مواطنيها بكوفيد 19 أو فيروس كورونا، وده من خلال تطبيق تم تطويره للكشف عن كورونا. الخطوة اللي اتخذتها بريطانيا لم تكن الأولى، فهناك باحثون أمريكيون أيضا طوروا خوارزمية كمبيوتر بتكتشف الإصابة بفيروس كورونا من السعال بمعدل دقة بيقارب 100%. فوسط انتشار المتحورات الجديدة من الفيروس، هل بتلعب التكنولوجي دور في كبح جماح الانتشار السريع لفيروس كورونا؟ خلونا نتعرف على طبيعة عمل هذه التقنية في التقرير التالي. تنضم إلينا من لندن دكتور ندى محمد، الباحثة في علوم الأحياء في جامعة أكسفورد البريطانية. دكتور ندى، مساء الخير وأهلا بحضرتك. هناك توجه جديد في إطار محاربة كورونا عن طريق التعرف على صوت السعال وصوت التنفس. هل بالفعل صوت السعال والتنفس ممكن يخبرنا بماهية مرض الشخص المصاب؟ مرحبا للجميع. أول شيء عند الإصابة بمرض بالجهاز التنفسي عادة أول شيء بيعمله الطبيب مثل ما بنعرف أنه بيخضع المريض لفحص سريري، بيستعمل فيه عادة السماعة يلي بنعرفها عادة لحتى يقدر أي اختلافات بطريقة التنفس عند المريض، الشهيق، الزفير، أزيز، بعتقد اسمه أزيز، أو أي تغير بصوت التنفس بصوت السعال عند المريض. فالهدف من هذه المقاربة هي تقريبا شيء شبيه بس عبر استعمال الذكاء الصناعي لتقدير حجم الرئتين أول شيء، نسب الأكسجين عند المريض، كمان للاستحواذ على بيانات تنفسية عبر الميكروفونات تبع الهواتف الذكية، وتحليلها لجمع معطيات والتعرف على أي نمط معين من مشاكل الرئتين في حال الإصابة ممكن يكون مرتبط بالإصابة بالكوفيد 19. طبعا لهيدي المقاربة لازم يتم المقارنة بالأساس بين عينات أو بيانات من أشخاص أصحاء غير مصابين بالكوفيد 19 ومصابين بالكوفيد 19 وأمراض تنفسية أخرى، لضرورة تعليم الذكاء الصناعي على لكن دكتور ندى، هل ممكن، يعني هل هنا السؤال انه هل التشخيص يقدر يعتمد فقط على صوت السعال او صوت التنفس؟ لانه هل ممكن تتشابه الاعراض مع امراض اخرى؟ نعم أكيد الاعتماد على هذه الطريقة فقط غير كافي. بعده الPCR هو الطريقة الوحيدة أو العملية الوحيدة اللي فينا نتأكد فيها من الإصابة بالفيروس الكوفيد 19 دون غيره. خاصة كمان من دون ما ننسى أنه الكثير من المصابين بالكوفيد 19 ما بيصير عندهم أعراض تنفسية. يعني أنا شخصيا من الناس اللي انصبت بالكوفيد 19 وما صار عندي أي مشاكل بالتنفس، فبتصير هون في صعوبة أكتر. في ناس ممكن يكونوا اسيمتوماتيك ما يصير عندهم أعراض بالمرة، فلا أكيد لا يعتمد عليه بشكل يعني لا شكل منفصل يعني أو بشكل تام. طيب، لكن في حال أنه تم بالفعل إطلاق التطبيق وأصبح بمقدور الناس معرفة إصابتهم من عدمها من خلال طريقة التعرف على صوت السعال أو التنفس، برأيك مع عدد كبير من المصابين حول العالم إزاي ده هيغير من شكل التعاطي مع الجائحة؟
بعتقد بهذه الحالة، وخاصة إنه في دول عم تزيد فيها أعداد الإصابات بشكل كبير، هيدا التطبيق بصير مفيد للأشخاص اللي بعتقد أكثر عرضة لمخاطر المضاعفات في حال الإصابة بالكوفيد 19، لنقول الكبار بالسن أو يمكن الأشخاص اللي عندهم أمراض مزمنة. بهيدي الحالة ممكن يتم مراقبة التطورات يلي عم بتصير مع هيدول المرضى عبر هيدا التطبيق أو تطبيقات شبيهة. مراقبة نسب الأكسجين عندهم، التنفس، أي مستجدات جديدة ممكن تدفع التدخل السريع بهيدي الحالة لحتى ما نوصل لمحل نخسر هول الأشخاص. دكتور ندى، رغم أن بريطانيا من أوائل الدول اللي اعتمدت على التكنولوجي في مواجهة الجائحة، نتذكر أنه كان في تطبيق بيتم استخدامه بيتم إرسال بشكل تلقائي للمخالطين يعلمهم بأن هم بالفعل خالطوا مصابين بفيروس كورونا، لكن رغم ده وجدنا أنه الإصابات في بريطانيا بتتزايد بشكل كبير خصوصا في الفترة الأخيرة. نعم، طبعا لأنه أول شيء في عنا ظهور متحورات جديدة من الفيروس. كل ما تم تداول بالفيروس بالمجتمع والسماح بالفيروس بالتداول بالمجتمع رح يراكم طفرات ورح يتغير ويمكن يتطور. ما بنعرف كيف بده يتطور. بنعرف انه هلا في متحور دلتا الجديد ببريطانيا، وخاصة بعد السماح يعني بإنهاء الإغلاق العام والسماح للناس بالاختلاط وتراجع استعمال الإجراءات الوقائية من الكمامة أو التباعد الاجتماعي وغيره. هاو كلهم العوامل أدوا ل زيادة بأعداد الإصابات من جديد. بعتقد الاستراتيجية يلي معتمدة عليها بريطانيا حاليا هي التطعيم أو تلقيح الناس، آه، يمكن مش لحمايتهم من الإصابة بل للحماية من المضاعفات يلي ممكن تصير عند الإصابة، وبالتالي تقليل أعداد الخسائر بما ان احنا البشرية. بنتكلم دكتوره ندى عن التحورات، وهنا المخاوف سواء كان رصد الاصابه من خلال تطبيق او رصد الاصابه من خلال يعني التعرف عليها عن طريق الطبيب. المشكله في هذه التحورات، هل بالفعل ممكن العوارض او الاعراض التاثيرات المحتمله للعدوى ممكن تتغير مع كثره التحور للفيروس؟ هل يمكن أن نجد أعراض أصلا مختلفة عن الأعراض التنفسية، عن ضيق التنفس أو السعال وما شابه؟ نعم، آه، طبعا مع المتحورات اللي بنعرفها هلا ممكن الفيروس يتغير لبعدين، ما بنعرف كيف لأنه طفرات عشوائية. ولكن لحد هلا بالمتحورات اللي بنعرفها من فيروس الكوفيد 19 الأعراض شبيهة، ولكن السيفيريتي أو خطورة الأعراض ممكن تختلف كمان من شخص لشخص. يعني في ناس ما عم يصير عندهم أعراض بالمرة، في ناس عم توصل معهم الأعراض مشاكل تنفسية خطيرة، وخاصة أنه فيروس بيصيب الجهاز التنفسي بشكل أساسي. مثلا على سبيل المثال نوجد مؤخرا أنه المتحور الجنوب أفريقي عم يكون أكثر نوعا ما أكثر خطورة من غيره من المتحورات، وعم يؤدي لمضاعفات أخطر بالجهاز التنفسي للمرضى، وبالتالي لأعداد ضحايا. وبالتالي ده محتمل. أنا بشكر حضرتك جزيلا دكتور ندى محمد، الباحثة في علوم الأحياء في جامعة أكسفورد البريطانية. شكرا لوجودك معنا من لندن.